نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم وصفه تقدروا تقولوا عليها ديال الطبخ وعلى حساب صحتنا الحمد لله. هي تحضير الفصل الشتاء او البرد ونزلات البرد، وهي معروفه ونتمنى من الاخوات انهم يجربوها دابا باش يوجدوا ويقووا المناعه ديال وليداتهم وديال ريوسهم، وفي نفس الوقت راهي كتعطي مجموعه من الفوائد الغنيه للجسم، تقويه المناعه، كتحميه من البرد، بزاف ديال المسائل واللي هي مواد بسيطه ومذكوره في القران. الحمد لله القران جاء رحمه وشفاء للعالمين. عندنا كميه من الشريحه، انا هنا عدلت كميه معتبره منها، غادي نوريكم الطريقه، خليت بعض الحبات باش نوريكم كيفيه. وبصله ديال الثوم، راس ديال الثوم، بصله كنشدو الشريحه كنغسلوها بطبيعه الحال، وتكون ديك الشريحه البلديه، ما تكون ديك الشريحه اللي كتكون معسله كيديروا ليها الصودا وداك الشيء. نحيدوا ليها الراس السمون، نفتحوها من هون ونضعوا فيها كميه من الثوم ونديروها في الكسكاس تفور حتى كنشوفوا هذيك الثومه ارطابت صافي كنحيدوها. عندنا كاس ديال زيت الزيتون ديال المعصره ديال عامين، انا عندي هذا عنده عامين ديال الدواء، يفضل انه لو عندكم هذا، ما عندكم ديروا غير زيت العود العاديه. وعندنا قرعه معقمه اللي غندير فيها هذا الخليط ان شاء الله. انا من بعد تقدروا ديروا عاوتاني الزنجبيل خضر، تقطعوه بحال الثومه وديروه في القرعه ملي تبغوا توضعوا الوصفه ديالنا في سمهوايه في القرعه. انا من بعد ما يتفور عندي هذا لا نجيو نشوفوا ان شاء الله المراحل الاخرى التتمه ديال هذه الوصفه، الوصفه الوقائيه والتحضيريه للفصل الشتاء والبرد ان شاء الله تعالى، وتقويه المناعه. خوات من بعد ما تفورت عندي الشريحه ومعها الثوم، بغيتو تخلوها كيف تهاك صالحه وتديروا عليها زيت الزيتون والزنجبيل ديروه، ما بغيتو تطحنوها باش تبقاو تهزوا كل نهار مع يلقط ديروها حتى هي. انا النصف غادي نطحنو والنص غادي نخليهم صالحين، شي وحدات غنخليهم صالحات. يعني نكتفي بهذه الكميه، ندير كميه من زيت الزيتون كان نحلي، والكميه الاخرى غادي نغرق بها ملي نستف الشريحه في القرعه المعقمه، غنكبو فوقها. كما قلت لكم راه يمكن لكم اخواتي انكم تضيفوا كميه من اسمه هو من الزنجبيل الخضر. من بعد ان شاء الله ما نطحنوا نتلاقاو ان شاء الله باش تشوفوا الشكل النهائي ديالو في القرعه. اذا اخواتي من بعد ما طحنتها انا كما قلت لكم كميه خليتها باقي صالحه وكميه طحنتها، لازم انه الزيت يغرقوا، وراه ما دالي كاع كامل الكميه ديال الزيت، يعني غير شي نص كاس هكا. كل ما شفتوا الزيت نقص كتزيدوه، كتكال معلقه على الريق مع الصباح ومعلقه قبل ما ينعس بنادم واخا كاع ما يمرض يقدر يدير هذه الوصفه، لانها زوينه في الحساسيه، زوينه في الحكه، زوينه في البرد، زوينه في الكحال الدراري الصغار. تحتفظي بها في الثلاجه او الا كانت معقمه عندك القرعه ديالك غير في برا وما تسديهاش حتى تبرد الشريحه ديالي، لان انا الشريحه ديالي سخونه. عاد ديك الساعه نسدها، وقت ما شفت الزيت نقص نزيد الزيت. وبهذا كنكونوا صوبنا الوصفه ديالنا. نتمنى انها تنال اعجابكم، نتمنى اخواتي انكم تشاركوا في القناه ديالي، ديروا سبسكرايب ولا ابوني وديروا جيم وتعليقاتكم. نتمنى انكم تدعموا القناه ديالي باش تزيد تكبر ان شاء الله بكم. ونتمنى ان هذه الوصفه نالت اعجابكم ان شاء الله في وصفات اخرين باذن الله تعالى.